السلام عليكم. دونك كنحاولوا نكملوا الميم تي ديالنا. دونك الا لاحظتوا هنا في شي اكسس، في اي باج اكسس ولا اي دوكيمون اكسس ولا في المنيو ديال الاكسس، عندنا مفروق على 4 ديال لي بارتي. عندنا بارتي سميتها طابل، نورمالمون ثلاثه اسونسيال، ولكن في طابل تنهضروا على لاجو وداكشي. المهم عندنا ثلاثه لي روبريك اسونسيال. عندنا الطابلو ياك، هما 4 لي طابل، واخا هادو تعتبروهاش لانها غير باش تكري لا طابلو كذا. كاين لي روكيت، الروبريك ديال لي روكيت فيها الكرياسيون لي روكيت. كاين لي فورمولير وكاين لي زيتا. دونك عندنا 4 لي بارتيات. عندنا لي بارتي ديال لي طابل، يعني باش نكري لا طابل ديالي نكري لي طابل ندير لي غولاسيون هادي وهادي وهادي. كاين لا بارتي الثانيه هي ديال لي روكيت، يعني لي روكيت هي لا كومونيكاسيون مع لي دوني ديالي. وكاين الفورمولير اللي هي اللي غنشوفو دابا، ومن بعد كاين لي زيتا. دونك الفورمولير اللي غنحاولوا نهضروا عليهم، شنو هو الفورمولير؟ هو فورمولير اصلا من سميتها هو الديزاين، هو الانترفاس اللي غيبان ليا فيه دوك لي بوطون، فيه هذاك الشيء. عوض ما نبقى نصرف لي دوني هكا، تيكون عندي الانترفاس ونبقى نصرف لي دوني، واخا. دونك كنشوفوا كيفاش نكريوهم دو ميثود. الطريقه الاولى غنجي مثلا غنصايب عندي لا طابل، نبداو بلا طابل الاولى هي طابل كليون. دونك تنكليكي عليها ونجي الفورمولير ياك، تاجي عند الفتح اللي خصها تسد. دونك فورمولير غير باش يعاوننا الديزاين، حيت هو الانترفاس اللي غيكون بين اللي يخدم به اليوتيليزاتور. حيت اليوتيليزاتور ولا السيد اللي يخدم بهاد لابليكاسيون اللي غنصايب ليه انا بالاكسيس، ما غيبقاش هو يدخل لي دوني ويصايب الروكيت بيدو، هو ما عارفش كيفاش يدير الروكيت وكذا. تنوجد ليه كلشي هو تيجي غيبقى يخدم، واخا. دونك كاينه ميثود الاولى، سمحوا لي نسوبريمي هاد الروكيت هادي باش ما تبقاش عندي هنا، واخا اونجيستري هذا اونجيستر. دونك الروكيت الاولى، كاين الميثود الاولى شنو هي جيت نحيدو، واخا نحيدو نعاودوها بوحده بشويه. نو، دونك اول حاجه تنجي شنو بغيت نصايب فورمولير، خاصني نكون عارف ديال اينا طابل ولا ديال اينا روكيت. مثلا غنصايب فورمولير ديال هاد لا طابل كليون. اول حاجه تنجي تنسيليكسيونيه، واخا، وتنجي الفورمولير وتنبرك، واخا. ها هو تعطى ليا بار ديفو، هذا هو الديزاين تيعطيني، متفقين؟ ها انتوا تلاحظوا فيه ها هما لي شون ديالي من اش تكون لا طابل، وفيه لي غولاسيون، حيت هاد لو شون عنده علاقه مع لي طابل الاخرين تيخرجهم لي، واخا. دونك باش ندوز انا لي دوني ديال لا طابل تنجي تندوز هكا من كل واحد لواحد، تنبقى نتسار ماشي كل واحد لواحد تنتسار صافي. وصل للماكس تنعاود، بغيت نوصل من الاول للاخر تنجي لهنا، من الاخر الاول تنجي لهنا، واخا. وحنا غاديين هادي هاي نوفل انغيسترومون. الا بركت عليها غيعطيني كلشي خاوي باش نعاود ندخل واحد اخر جديد. الريشيرش تنبرك عليها باش ندير ريشيرش، بغيت نقلب على شي اداه. دونك بار ديفو تعطيني هاد الانترفاس. هذا ما تيعنيش بان هذا هو الانترفاس اللي كاين، ممكن انا موديفي فيه كما بغيت، واخا. الا جيت لهنا نجي لمود كرياسيون، غتلاحظوا بان ها هو المنيو عندي قداش. شوف شحال من حاجه ممكن نحط لي بوطون، نحط هادي نحط هادي نحط كاع داكشي اللي بغيت، متفقين؟ هذه الطريقه الاولى. دابا حنا اللي تيمنا غنشوفو غير بشويه بشويه، غنخدمو بوحده بوحده. دونك اش غنجي لكريي فين هي فورمولير فياج كرياسيون دو فورمولير. ها هي هادي اللي بغيت، ها هي لاحظوا معايا فورمولير خاويه. هذيك اللي شفنا قبيله كانت فورمولير عامره فيها لي دوني، دابا هذه فورمولير خاويه ممكن نحطها ونبقى نجيب لي دوني لي زيتيكات ديالي اللي بغيت. مثلا نحط هنا ونكتب داكشي اللي بغيت، نجيب بوطونه ونحطها، يعني تنكري انا فورمولير ديالي كما بغيت، متفقين؟ دونك غنشوفوا حنا اللي غنحاولوا نشوفوا كل مره، غنشوفوا بشويه بشويه غنشوفوا كيفاش ممكن نديروا الخدمه، واخا. دونك غنبداو دابا بلاسيستون، بالكرياسيون دو روكيت على هاد لاسيستون، واخا نشوفوه. دونك غنجيو لا طابل هادي ونجيو لكريي كما قلنا، ونجي كرياسيون فورمولير. بار ديفو تيعطيني هادي ياك. نفترضوا انا سيدي هاد لي بوطون هادو ما مسلكينيش، بغيت ندير لي بوطون ديالي هنا، انا اللي غنصايب بوطون ديالي. دونك كي غنجي تنجي ديما لمود كرياسيون ياك، نجي مود كرياسيون، نجبد هادي هنا باش يعطيني ليسباس فين نرسم، حيت فين نحط هو هذا هو الانترفاس اللي تيبان، هو هاد المربعات كذا كذا، واخا. هذا هو الانترفاس هنا نحط. لاحظتوا كاينين هادي ما بغيتش نبينها، هاد لي طابل كوموند نحيدها، ما بغيتهاش تبان، واخا. دونك وغنجي لهنا فين ندير لي بوطون ديالي، متفقين؟ غنخلي هادي دابا وكا حيدت هادي وتشوفوا غير شنو الفرق. برك هنا مود افيشاج شتو، ها هي طارت ديك لا طابل اللي كانت خارجه هنا، مزيان. دونك نرجع عاوتاني مود كرياسيون،
دونك اول بوطون غنبدا بها هي ديال سويفون، يعني من نبرك عليها يبقى يدوزني اونجسترم. دونك سميتها بوطون، غنجي غنانسيري بوطون، نبرك هنا ونجي ونحط ليها الديمونسيون ديالها ونحط، تعطيني بار ديفو هذا. واخا حنا شنو بغينا نديرو لو بوطون سويفون. دونك شنو هي سويفون؟ هي لي زوبيراسيون لي زونجسترمون، بمعنى عندي هاد لونجسترمون بغيت ندوز لونجسترمون اللي من بعدو. دونك تنبرك على اوبيراسيون سور دي زونجسترمون. لا هي ديبلاسمون اونتر لي زونجسترمون، يعني غنديبلاسي بيناتهم. ها هي غنلقى سويفون، هاي اونجسترمون سويفون، غنبرك عليها وندير سويفون. هنا تيقول لك واش بغيتي تكتب تكست، يعني ديك البوطونه غنكتب فيها كتابه، ولا غدير في بلاصتها اللوغو ولا شي تصويره ولا شي حاجه. حنا غنخليوها هكا، نديرو وحده كتابه وحده لوغو. واخا نخليو هذه ايماج اتانت سويفون، نخليوها هكا سويفون صافي. هنا غنسمي هاد الكوموند هادي ما نحتاجوهاش دابا حتى، لكن غنشوفو الا كتب ان شاء الله درنا شي فيديو على الاخر على الكوداج بروغراماسيون شويه، غنحتاجو الاخر، نحتاجو نخدمو لي نون ديال لي زوبجي. واخا صافي في الاخر تيرمين. ها هي نجيو نتيستيو، غنبرك هنا ونشوفو واش خدامه. دونك ها هي عندي غنبرك هنا، ها هو تيدوز للبي، ها هو تيدوز للسي، ها هو سالب. هادشي ملي توصل للاخرى تيدير لي امبوسيبل راني وصلت للاخر. مزيان. دونك دابا كيما درنا لهادي خصني نعاود نصايبو هادي سويفون، خصني نعاود نصايب وحده ديال البريسيدون. دونك اش غندير عاوتاني بوطون جديده ونجي نحطها هنا، ياك نفس القضيه ديبلاسمون اونتر لي زونجسترمون. غنجي للبريسيدون، هاي غندير لها سويفون. هاد المره باش ننوع ندير تكست، قبيله كنت درت ليها الايماج دابا ندير تكست، نخلي هادي اونجسترمون بريسيدون ولا نحيدو غير هادي نخليوها بريسيدون. واخا سويفون كوموند هاديك هي سميتها، ها هي نجي نتيستي عاوتاني. ها هي دونك هادي غنزيد نزيد انا وصلت للاخر، هادي غادي نرجع انا وصلت للاول. واخا دونك غنصايبو بوطون اخرى اللي نسموها مثلا بروميي اونغيسترمون، يعني الا كنت وصلت للاخر رجع ليه نيشان. دونك بوطون اخرى نجي لهنا نحطها ونسميها بروميي اونغيسترمون. فين هي شنو هادي ديبلاسمون ديرني اونغيسترمون، ها هي بروميي اونغيسترمون سويفون. صافي نفس القضيه هكا تيرمين. وانا غادي كل بوطون غنحتاج غنجيب مثلا نديرو بوطون دو ريشيرش، غنجي لهنا غنقلب ريشيرش ان اونغيسترمون، ها هي ديال ريشيرش لونغيسترمون. واخا سويفون ها هي فيرمي. متفقين؟ دونك غنكزيكيتيو نشوفو. ها هي هادي تزيد، ها هي هادي غترجعني حتى الاول، هادي غنبرك هنا غيعطيني يقول لي شنو بغيتي تروشيرشي، غندير ليه بي مثلا سويفون، ها هو داني البي. واخا مزيان. دونك هادشي اللي درنا راه ممكن نديروه لكاع هادو لي بوطون كلهم، هادشي بشحال زوبسيون عندنا ديال لي بوطون ممكنين. عاد نشوفو الباساج من فورميلار ها هي كيما درنا سويفون ممكن نديرو بروميي اونغيسترمون، ممكن نمشيو لديرني اونغيسترمون. واخا هاد لي زوبيراسيون على لونغيسترمون، واش ندوبليكي واش نانولي واش ناجوتي نوفل اونغيسترمون، يعني ملي نبرك عليا خويا هادشي كامل، نبرك عليا خويا هادشي كامل. واخا عاد الفورميلار واش نمشي نسد الفورميلار ندوز الفورميلار اخرى، المهم هادشي غنبقاو نحاولو كل مره نشوفوه بالديتاي. متفقين؟ دونك حنا دابا كيما درنا هاد الفورميلار هادي، يعني شدينا فورميلار كليون درنا ليها هاد لي بوطون ديالها، هادشي اللي بغيتكم تحاولوا ترينيو عليه نتوما، تحاولوا ما امكن تدخلوا لكل طابل، يعني كل طابل من هادو ديروا لها فورميلار ديالها، يعني دير فورميلار ديال طابل كليون، طابل الارتيكل، طابل كليون، طابل كذا، كلهم تسال عليهم وكلهم دير فيهم هاد لي بوطون سويفون بريسيدون بروميير اليمون ريشيرش، ولا بغيتي تزيد ديرني اليمون زيد. واخا دونك غنحاولوا نديرهم كاملين الوقت اللي غنديروا هاد لي فورم كاملين، لي فورميلار كاملين غنشوفوا كيفاش نتسالاو من فورميلار لفورميلار. واخا مزيان. دونك تنظن بارك علينا دابا الفيديو الجاي بحال باش ترينيو هذه، حتى هذه نوسيون جديده ترينيو عليها مزيان، تفكروا فيها مزيان، ترينيو عليها باش تمانيبيليو. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نعاودو نشوفو شويه الفورميلا، نشوفو كيفاش نديرو الباساج من فورميلا لفورميلا عاوتاني، باش ابخي نبقاو نشدو بروجي من ا زد. واخا نحاولو نديرو فيديو فيه بروجي بحال نشدوه بشي ابليكاسيون من ا زد، يعني نكريو لي طابل مع لي روكيت ديالهم مع لي فورميلا. واخا يلا بون كوراج.